باذنجان، فلفل اخضر، طماطه، بصل وبتيته. نقص الراس بهذا الشكل، بهذا الشكل راح نقشر الباذنجانات. والخضروات مالتنا كلها تكون القطعة سميكة بهذا الشكل. نرش الخضروات مالتنا ملح بهذا الشكل. اول شيء نبدا نقلي البتيته، وهسه نبدا نقرمش البصل. نبدا نقلي الفلفل بهذا الشكل. وحش الطاوه. نضيف الطماطم على مود بعدين نصفط الخضروات فوقها. واخر شيء نبدا نصفط الباذنجان على الوجه. وهسه خلينا نجهز الصوص الخاص بالتبسي. بهارات جدر نفس ما نقول احنا. هنا عندنا كركم، شوية كمون فد شيء بسيط، فلفل اسود وشوية بابريكا والملح، خاشوقتين double معجون طماطم، دبس رمان، عصير ليمون، مي حار. صوص التبسي صار جاهز عندنا. بسم الله. ونخلينا شوية مي حار عليه ونغطيه ونعوفه 10 دقائق. تعالوا شوفوا لي هذا التبسي اللي يرد الروح.